نعم أيها الأفاضل، وصلنا وإياكم إلى المتسابق الأخير. بالحلقة اللي مضت لاحظنا هناك تفاعل، مرة مع الاسم من ناحية الجمهور الكريم، ومرة مع أداء ذلك الرادود. لكن فعلا كان الرادود متألق، كان من بيت البديري، لكن بشهادتكم شهادة المختصين جميعا كان أولا، فبالتالي مدخلية الاسم ليس لها أي ربط في لائحة التحكيم. هالمرة راح ينذكر الكبير الحبيب قحطان، لكن جد المتسابق الأخير، وهذه المرة أيضا من الصغار بالعمر لكن الكبار بالعطاء، محمد باقر قحطان من بغداد. المتسابق محمد باقر قحطان من بغداد، العمر 12. من أكثر الشخصيات اللي تأثرت بها هو الإمام الحسين عليه السلام، نظراً إلى مظلوميته الكبيرة. طموحي أن أكون رادود حسيني وأخدم الإمام الحسين عليه السلام. إن شاء الله بالتوفيق من الحسين عليه السلام أن أقدر أنافسهم هاي الحناجر الأكبر من عندي إن شاء الله. الحضور الكرام واللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والسلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. شلونك ملا حبيبي؟ زين الحمد لله. اسمك الكامل وعمرك حبيبي؟ محمد باقر قحطان من بغداد. عمر 12. قاعد محمد باقر. لا بس كافي. لا بس محمد باقر قحطان لا تقولها. قحطان لا تقول. ايش قد عمرك حبيبي؟ 12. احنا نريدك تكون مرتاح. عافية عليك. يا الله. هلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على محمد وآل محمد. عافية. اللهم صل على محمد وآل محمد. علم شاه الله راحل طول برض الطاف. الله ويلا ما شاء الله. علم شاه وفزع عباس لو عنده ما شاء الله. علم شاه. الله شنو؟ احتار الزينب الدوير. شنو؟ الله ما شاء الله. احتار الزينب الدوير. علم كان خيم محترقة وين تحط رقيه. الخيم محترقة وين تحط رقيه. عافية. المن للشاعر حسين الفيصلي. بارك الله بيك وبيه. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا الله. أخينا مات يا زينب الطشار بين الناس والكاتب ما يلم. الله اقري الفاتحة الظهري واقري الفاتحة العباس يا عمود وراعي الجود ما موجود اخويا. عافية. وين اروح حالي يبكي لعلى كافي. وين اروح ماكو بالطاف وفاضي. اخينا مات يا زينب
والطشار بين الناس والكاتل ما الله يوفقك يا حبيبي. هاي الله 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 الله. هاي شوف بس برخصتكم انا احكم له ولا اتمنى انا احكم له برخصتكم بس برخصتكم. انا هالمره شلونك حبيبي؟ أيوة. انا هم عندي شو وياه هالمره. موفق ان شاء الله. انا دا يخليني موفق ان شاء الله. ملا حبيبي. إيه. الله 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 الله. اتوسل لك اكتب لك منا لما نصير شايب بعد. موفق يا حبيبي. طبعا تحية لك وبعد قحطان ما أبا أكتب لك. محمد باقر. انت ما اكتب لك بعد. لا تكتب، كل ما يوم- أريد. كل يوم من محمد. حياك الله والله يحفظ وليدك إن شاء الله. من هذا المنبر أتقدم بالشكر الجزيل حصرا لخادم الحسين الدكتور الحاج عماد مهدي الزبيدي. سنت هذا من أحد أعمدة هذا البرنامج حتى التموا خدمة الحسين ووصلنا إلى ما وصلنا عليه، استثناء وهذا طلب أن يكون معي كذلك الطفل إلى النهائي. صلوا على محمد وآل محمد. سنتم بطل. الشاعر احسنت. أحمد ماجد الكلابي. لا قول لي الشاعر واثق العيساوي. الشاعر واثق العيساوي. جيبه لك. جيبه. تعال بدنا هدية من الشيخ. الله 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 الله. حبيبي تعال سلم على الشيخ. تعال تعال هنا. سلم على الشيخ سلم على الشيخ وقاعد يلا. اول قعد. اطلع 100 راي. هسه وقف من الحكم؟ وقف. انت حكم. لحظه خو الشيخ لا راح ياخذ المكان راح خيمني. راح يقرا تعال قحطان قيم وأنت الاثنين تحكم. اثنين. ايه ايش رايك فينا؟ يا جاك الشيخ محمود جاك الشيخ. كرام صبرنا عنكم محال، إن حالي الله، من الله. جفاكم شر حال. شنو رايك بينا؟ ايش رايك فينا؟ زينين؟ نفتهين؟ شنو؟ الاسم الكامل والعشيرة. محمد باقر قحطان الطائي. صلوا على الطائي. ما شاء الله. اقول الله. هذا عمي هذا طائي. هذا ابن عمك شيخنا. بارك الله بيك. والده موجود. احنا اثنين أي ولد والله عمنا. صح، لعبتها شيخ صح. عبد الصاحب وانا اثنيناتنا. احسنتم موفق يا احسنتم. حبيبي. يلا خليك بمكانك. انا جايك. خليك كمل. عافية ابو جاسم. مال شجريان. عافية ابو جاسم. شفته؟ ورده محمد. محمد حباب وحده هاي الان. اكيد ماكو تعليق. سيد تعليق. سيد بس وحده هاي خلي الشاشة سوي والله. وحده هاي الترل سوى. يلا عشقت حسين ابو اليمه وضعت احزانه وهمومه واللي يلومني بعشقه غابت عنه معلومه الله الله بارك الله. والعشق بقانون حتى تعاشق تلومه انا هلطم ليش ما هلطم وما مسلبه هدومه حسين يا حسين. احسنت يا جميل. احسنت. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. موفق ان شاء الله. اتمنى لك الموفقيه حبيبي ملا. الله يبارك فيك ان شاء الله. خليك يمين حتى ننتقل الى اجواء اللحظات الاخيره وهي اعلان نتائج هذه الجوله. أنا الحمد لله أشكر والدي لأن وقفت على هيك منبر. حيل فرحت إن أكو هيك لجنة متواضعين وعمالقة بالردة الحسينية.